نظرة صغيرة على بلادي الصغيرة. أنا فين كنسكن أنا، هذا هو البلوك، فوق منو قرية جديدة. هذه هي الجريدة ديال لوتيسما، كنسميوها حنا الجزيئة أو لوتيسما، هي الجريدة ديالها. هاد الواد ناشف، هاد الواد جاي من سطاج، كيقولوا ليه واد بن موسى. هذا هو اللي كان واحد الوقت فاض على القرية، وكان تسبب بشي خسائر كبيرة. وكاين واحد الواد عاوتاني فوق منه، من الفوق كان طرقو السد ديال برج الدوراش، وكان وصل من لواحد الدرجة، واحد النسبة عالية، حتى جا لواحد الدوار راكون قتل معظم الناس ديالو. داك الدوار سميتو الشكاوي. دابا عاد باش عطاوهم واحد شي ديور، هادوك الناس اللي باقيين حيين عطاوهم واحد الديور سماهم ملحقة. هاد الواد كان ديما كيفيض هنايا وقت اللي كيكون الشتا بزاف، وقت كتكون الشتا بزاف كان كيفيض هاد الواد هذا. دابا عاد باش علاو شي، هذا باش علاو شويه بهاد الجريده هادي ما كانش، وهاد التل هذا تا هو ما كانش اللي مديرين فيه الطريق، غير علاو شويه باش واخا يجي الماء ما يوصلش، وعاد زادوا نفسوه. وها هو الواد منين جاي، راه الواد الكبير راه هو هي، وزادوا نفسوه، داروا بحال داروا جوج الويدان. ها هو هذا داروا فيه طرف واد، وهذا حتى هو يا واد. عاد باش الواد راه هو منين ضير وراه فين غادي، راه هو فين غادي على الحدود تاع البوطو الفوقاني، وغادي ودايز من حدا الغابة من الفوق. هذا واد بن موسى، بن موسى واقيلا على ما اظن، بن موسى هو الواد اللي خارج من وسط السطات. دابا ما بقاش هاد الواد هذا، حدوه. هنا هذه هي الروضة فين كاينين هادوك النخيلات. المهم هذه واحد النظرة على بلادي، غير واحد الطريف من بلادي. هاد البلايصة هاديك تعجبني نجي نريح فيها. كاين واحد القهيوة فين وقفت المرة الأولى، وكاين هاد الجامع هذا هو فين كنصلي، هو فين غنصلي دابا. كنت بغيت ندخل القهوة الوقت اللي ودن العصر، نمشي نصلي بعدا عاد باش ندير قهيوة ونمشي للدار ان شاء الله. ايوا هذه هي بلادي. مهم متتبعي الافاضل، متتبعي قناة هشام لوبيشار، ما تنساوش تدعمونا بلايك واشتراك
فعلوا زر الجرس باش تبقاو ديما على اطلاع على الجديد وكل ما هو جديد في قناتكم المتواضعة هشام الكشاف. المهم اليوم انا صورت لكم واحد شويه من البلاد، يعني خرجت على الموضوع ديال القناه، ولكن بحال هنا الموضوع ديال القناه الرئيسي وهو التيفولاج، تبدل الجو شويه، الطبيعه، وحتى هذا راه تا هو من باب الطبيعه ومن باب التيفولاج، من باب تبدل الجو شويه. هادشي اللي كاين. هذا واحد النوع تاع الفقيع، ها هو نوع تاع الفقيع تقريبا من سلالة الترفاس. شتي نوع تاع الفقيع اللي من سلالة الترفاس. هذا فقيع ماشي سام، هذا فقيع غير سام. كيوجد في هاد الوقيته هادي، كيتكاثر بزاف، كينمو بكثرة. القليل اللي كيعرف هاد النوع ولا كيعرف المزايا ديال هاد النوع. اغلبيه الناس هنا ما كيتيقوش في فقيع ولا الترفاس، ولا كيقول لك لا راه ربما كيكون مسموم. وهي اي حاجه كياكلوها البهيم فهي غير سامه. اي حاجه يعني شي الغلام ولا البقار ولا هذا كالوها كولها بلا ما تخاف، لانها كتكون غير سامه. هادشي اللي كاين. السلام عليكم. نمشيو ندخلو نصليو، الله يتقبل. ها الميكانيك ديالنا تا هو حال الطوموبيل.